السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في قناتي أكل على قد الإيد. أم يوسف، الراعي الرسمي للشتاء. القلقاس في الخلاط بقى، وعايزة أقول لكم وما أدراك ما القلقاس. أكلة شتوية صحية جميلة جدا، هتعشقوها عشق لما تجربيها بالطريقة بتاعتي. يلا بينا بقى نشوف القلقاس وطريقته للمبتدئات. معايا قلقاستين وسلق، كزبرة خضراء وكزبرة ناشفة وتوم مفروم، وكمان هقول لكم على بقية التوابل واحنا شغالين. عايزين نعرف بقى القلقاس اللي يبقى طري كده واللي ما ياخدش معانا وقت في التسوية. ننقي القلقاسية صغيرة، لو هنعمل قلقاستين نجيبهم في حجم زي بعض. لو هنعمل قلقاسية واحدة برضو هقول لكم ازاي تختاروها تبقى طرية. شايفين الخط البينك ده اللي هو في القلقاسية ده كده بقى تعرفي ان القلقاسية طرية، مش ناشفة ومش هتاخد معانا وقت. شايفين لونها بامبي ازاي؟ اهو دي بقى تعرفي ان القلقاسية طرية ومش تاخد معانا وقت في التسوية. هنصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام ونسمي الله. ويلا بينا بقى نقطع القلقاس واقول لكم نقشره ازاي بطريقه سهله. لو انتي اول مره تعملي القلقاس او بتعمليه بدواخك في التقشير، هقطعه دواير كده زي ما انتوا شايفين بسكينه تكون حاميه معانا. هو طري ما شاء الله، وانا عندي السكينه كمان بارده فاتقطع معايا بسرعه. في بقى جزء كده، الجزء الرفيع اللي في اول القلقاسيه ده احنا مش عايزينه، هنقطعه كده ونشيله. الحته دي كده مش محتاجينها، هنشيلها دي ونرميها. اما القلقاس بقى في التقشير بتاعه هنقشره بالطريقه دي. طريقه سهله جدا، انا بقشر القلقاسيه كلها على بعضها، بس قلت افكر في حاجه للمبتدئات اللي بيبقى صعب عليهم تقشير القلقاس، او مستصعبين القلقاس من اوله لاخره مش عايزين يعملوه. عايزه اقول لكم اكله صحيه جدا، اكله شتويه مفيده جدا. جربوه بالطريقه دي. وعايزه اقول لكم يا جماعه القلقاس ما بيتغسلش، ما تغسليش القلقاس واحنا عايزين الماده اللزجه اللي فيه دي، عشان كل الفوائد في الماده اللزجه. عايزه اقول لكم كمان القلقاس معايا مش مبلول خالص، ولا اتبل ولا من ايديا ولا من اي مكان خالص. يعني الماده اللزجه ما ظهرتش فيه. تمام. هنقشر بقى بالطريقه دي كده زي ما انتم شايفين. وكمان نروح بقى على مرحله ان احنا نقطعه مكعبات. هنقطعه برضو بطريقه سهله في المكعبات، مش هتاخد برضو معانا وقت خالص ومش صعبه. هنقطعه كده صوابع زي ما انتم شايفين، وبعد كده بقى هنقطعه مكعبات، مكعبات صغيره كده. وزي ما انا قلت لكم مش هياخد اي وقت خالص في التسويه. طلعت المكعبات كلها قد بعضها، لقينا واحده كبيره نقسمها كده بالسكينه. طريقة سهلة جدا وسريعة، بتاخدش وقت، ويا ريت تعملوا لايك. شايفاكي يا اللي ما عملتيش اللايك. تاني خطوة بقى خطوة السلق. السلق احنا شلنا منه اللي هو العيدان بتاعته، واخدنا الورق بس. وهناخد كوباية شوربة كده نحطها في الخلاط، ونحط السلق، ونضرب كل الكمية دي في الخلاط. طبعا انا غاسلة السلق كويس جدا وشايلة كل العيدان اللي فيه. احط كمان الكزبرة، برضو شلت العيدان اللي في الكزبرة، حطيت الورق بس. بنجيب السلق ده مثلا حزمتين صغيرين، ربطتين صغيرين وربطة كزبرة. ضربته في الخلاط وهصفيه في المصفى. ومحتاجة كل حاجة فيه، محتاجة المية لوحدها، ومحتاجة الشوائب بتاعته لوحدها او التفل بتاعه زي ما بنقول لوحده. هصفيه كويس جدا، مش عايزة ده يبقى فيه نقطة مية، عايزاه يبقى جاف خالص مفهوش نقطة مية، نشفه خالص من المية اللي فيه. معايا بقى شوربة على النار، شوربة فراخ، شوربة لحمة، حسب ما انتي عايزة. ما فيش شوربة هنحط مكعبين مرقة دجاج ونغليهم في مية، وبعدين نسقط القلقاس زي ما انتوا شايفين. هحتاج بقى مكعب مرقة دجاج. طبعا انتوا عارفين ان الشوربة بنبقى حاطين عليها كل حاجة، حاطين عليها فلفل اسود وحاطين عليها كل حاجة بنحتاجها. وادي القلقاس استوى. طيب دخلنا بقى على المرحلة اللي احنا هنحط فيها. خلي بالكم انا بقسمه بمعلقة خشب عشان كده باين ان هو صعب، هو مش صعب، هو استوى ما شاء الله. هنحط بقى السلق الاخضر. حطينا السلق بقى، هنقلب تقليبه صغيره كده، ومش هنغطي الحله. لو غطينا الحله السلق ده هيبقى لونه غامق، واللون الاخضر ده هيبقى غامق، واحنا مش عايزين كده، احنا عايزين يبقوا لونه اخضر. يلا بقى ايه، نعمل طشه التوم. معايا توم مفروم، وحطيت معلقتين سمنه، والسمنه هتتقلب مني على البوتاجاز. اتقلبت مني خلاص على البوتاجاز اصلا، زي ما انتوا شايفينها كده محطوطه على البوتاجاز. وهحط السلق الاخضر، حطيت التوم وحطيت السلق،
وهحمر ده مع ده. في كمان معانا كزبرة ناشفة مش هنحطها دلوقتي، لما خلاص السلق بتاعنا يخش على اللون التحمير، هو والثوم هنزل بالكزبرة. زي ما انتوا شايفين كده، طريقة سهلة جدا، وعاملة الخطوات معاكم واحدة واحدة، ومش مكلفة وسريعة وما بتاخدش وقت، وكمان أكلة محبوبة وأكلة شتوية ومغذية. عايزين نعملها جنب رز وفراخ، تمام، هنعملها جنب رز بس برضو مش هتقول لأ. وزي ما قلت لكم مفيش شوربة بسم الله الرحمن الرحيم، لما بحط الطشة لازم بقول بسم الله. عايزة اقول لكم، الله على الريحة، الله على الريحة، الله على الريحة، ريحة تحفة، طعم يجنن. شايفين بقى ما شاء الله. لازم ابرد برضو المكان اللي الطاسة اللي انا عاملة فيها التوم كده. الله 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 الله، شايفين ما شاء الله ما شاء الله. شايفين القلقاس عايز يتاكل كده بالمعلقة، أكلة شتوية مغذية صحية. عايزة اقول لكم ما شاء الله، انا اطفالي بيحبوها، ولادي بيحبوا القلقاس. طبعا هتعمليه بطريقة صحيحة وطريقة كويسة هتحببي فيه ولادك. وزي ما احنا عارفين ان ولادنا بقى طالعين مش حابين الطبيخ، ولا حابين الاكل اللي هو بتاع زمان زي كنا بنعمله كده، امهاتنا كانوا بيعملوه لنا، وما كناش بنعترض، ما نقدرش نعترض على الاكل. لكن ولادنا بقى عايزين وجبات سهلة تكاوي، وجبات سهلة وسريعة، واكيد طبعا هي مش مغذية. هنعمل القلقاس بالطريقة دي ونحبب فيه ولادنا، واحنا كمان لو مش بنحبه هنحبه بالطريقة دي. تابع الخطوات زي ما انا عملتها. ما تنسونيش في دعوة حلوة منكم، ما تنسونيش تدعولي بالشفاء. وتدعوا لأولادي ربنا يهديهم عليا، تدعولي ربنا يقويني عليهم ويقويني على تربيتهم وحسن تربيتهم. يطلعوا كده صالحين، يطلعوا آه، تقيين. ربنا يا رب يجعلهم بريين بيا. عايزاكم ما تنسونيش بقى في الدعاوي الحلوة بتاعتكم، بحبكم كتير في الله. ربنا يديمكم نعمة في حياتي يا رب. دايما كده حطوا لي كومنتات تشجعوني ان انا دايما اصور كل ما هو جديد. ان شاء الله اصور لكم كل ما هو جديد، وان شاء الله آه، عايزة تشجيع كده منكم، لان بجد الايام اللي فاتت كان في احباط كده، وما كنتش عايزة اسجل ولا اصور. اسيبكم في رعاية الله وحفظه وامان.